عمي خلينا نقول لكم طبيعة على سعدون الساعدي، خاف ما حد يدري معلومة. سعدون الساعدي بحياة تمام، خلي يشرب بحلقة يكرم طار الحسين، ما اشرب دوم، يعني لا حد يتهمني تهمه باطله، انا العالم تعرفني. يلا وانا نايم انا نايم ما عاد، يعني انا قلت لك جتنا ايام يعني بعوز متت. والله يعني صديقي يشرب نرجيله اقعد ادخن اياه، ما عندي فلوس. الله. ياكل لفه تحصل عليه. احنا عالي يعني وضعيتنا تعبانة يعني لاخر درجه. اللي عندي وسيارة زينة وبيت زين وراتب زين وطبله بالشهر 3 دفاتر 4، ايش عليه بالفقير؟ بالقران الكريم يمكن هسه دا احكي اخوتي يقولون يبالغ، والقران الكريم لو عنده امكانية، والقران الكريم وهذا المي يغسل حي ميت، ما اخلي فقير بالعراق. لان انت عايش الفقر مو صح؟ لان انا يسأل مجرب ولا تسأل حكي. انا نايم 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 انا نايم، جيب لنا مال ذان وحده. ها امه. انا نايم. ها وليك. ها موتوني البصرة من اللحم، موتوني. هذا قليل بحقك حسين الخياط، كل شيء يسوي قليل بحقك. موتوني زرزور خياط خياط زرزور زرزور. لا يرضون عطوة ولا يحاولون، يا ابن الخياط عليك الكون مقلوب. حجي شلون صرتي؟ شلون صرتي؟ يمه بقيت بمرض. شلون صرتي؟ وين؟ شلون صرتي يمه؟ بويا عشتك بويا عشتك وعشتك وعشتك. هي العيرة يا ربي فيها وهي العيرة يا عمي فيها هي العيرة. صمود 10,000 صمود علي نصي صمود 10,000. اليوم جبت لكم جدو حنش. جدو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الكمامة مال جدك ايش كبرها؟ والله حسب الرواية يقولون عرضها دونم. اي الوادم السولف يقول لك ولا عطش يطير باكستان. والله ولو راد يضربونه ابره، هو الحجر مال كورونا، لو راد يضربونه ابره تاخذ عمال من المسطر على المتر. ويدقون بيده بقزمه. قزمه قزمه قزمه، اخر شيء يدخلون صهريج ها فوق حقك جدي 5 لترات. شنو جدو هذا كذب براثي لو شنو؟ والله يقول لك هذا كذب يعني ما عليه ضريبة. حياك الله حبيبي يا بعد قلب، الله يوفقك حبيبي. عزيز. انا بالصمون واقف على الفورين، جاي كم بالعيد وفول شحن ونبيع لك ما نختلف صمون. 10,000 صمون 30,000. خل الواد بتاعك. الله يوفقك.